قورنت ثريثواك زوريو صورة غف ودم يرسى. سوى الشكا كحل غايولي كانوا ذيت سندر ضارا. هاي النغذة سكواض ضمضيو ذبهبات مغريو أترقو وين مهوي غارا. أذدو ذين بغي طاريو وربي غثونديو سيثير الشنغ سوق غرفة. المر فذي غمقار غسد الفاغ يما تهني غفرقيق ونبان نقرار همك يا زغ ذي ذيكلي. أير ذي زين حواج عذار نكل بارود يكفي. مغلى حمالة يتحملتي ذيبوي أيور ذا سو في غلبنا ظلم ضيافوس دمقني. زغري تزويرة يسحري يطمع ما ذفي غمد سيوين. هاي ثقذ في ذاقرة ورسوخي غارة حذق رغذاشو ذيب وين. المر فذي غمقار غسد الفاغ يما تهنيو غفنقيق ونفان الأخرى هيا مشايا صغذي ذيشني. أين ذي زيد حواج عذار نكل بارود يكفي. مرحبا يسون، مرحبا يسون عندما مثلا. J'imagine que vous avez compris, vous avez deviné le thème. مرحبا بكم وين ما كنتوا. Le thème تاع اليوم c'est kabyle، داخل القبايله ساقين ان شاء الله كل القبايل داقين. Donc j'espère que vous allez passer une agréable soirée comme d'habitude. Hein? واليوم الضيوف اللي جاو اليوم ينفقيون يساغا ساقي، ils sont spéciaux. Des voix d'or, je les adore. Donc on va commencer par حسيبة عمروش، مرحبا بك. مرحبا يسلم الميديا، مرحبا يسلم كيف، مرحبا يسلم ال public tout le monde. ميرسي، شرفتينا. الله يسلمك حبيبي، ميرسي حياتي، ميرسي. والله pour moi tu es la princesse من القبايل. La chanson kabyle. La reine. La reine. Mais je voulais pas vieillir. Je voulais pas vieillir. OK، ونقولوا الى اسمها سيمون اللي جاتنا tout droit من اغابه. Pardon؟ تيزي وزو. تيزي وزو. Oui. مرحبا يسلمك. الله يسلمك، مرحبا يسون. Merci pour l'invitation Numidia. Tu es toute belle aujourd'hui. Mais toi aussi. Merci beaucoup. Formidable. Et voilà, je suis contente d'être ici aujourd'hui. Voilà. مرحبا. Moi aussi, je suis contente que راكي مثل دايما. Merci, Bon, merci. aujourd'hui, نسي نهضر شوية القبايلي تاكل شوية الساعة نسي. Je vais être bilingue aujourd'hui. نهضر شوية بالعربية وشوية بالقبايليه، comme ça نكونوا كاع 50 50 et on appartient tous à une Algérie complète. Voilà. وعلي رزقي، مرحبا يسي. الزول الزول. مرحبا. الزول في الاول انا مير في الاول ايه. سلام. Ça va super نوميديا، الزول في اللون الكل، الزول l'équipe الكل اللي انا كيدنا les musiciens، l'équipe technique، كونوي، voilà، لينا TV، tout le monde اكو كذا غادي توالينا كاين، voilà، surtout كذا غادي توالين aussi، voilà. الساقي اليوم جبت un artiste اللي ما شفتوش déjà، مازال كاع ما شفتوش، et غنيت déjà غنية تاعو، c'est une chanson كيما كبرت بها. وهاد l'artiste جا من بلادي، c'est تدرثيو، يعني c'est de mon patelin. Et aujourd'hui, il est avec moi, في Why Not. Je me dis pourquoi pas. مرحبا يسي سليمان كالون. مرحبا يسي الخير، الخير في الاول، merci pour l'invitation، يعطيكم الصحة. مساء الخير، كي غادي تسوي كذا غالا وانا. Merci pour. تهضر شوية عربية يا Ça va, oui. Ça va, tu comprends مزيان، on comprend, on parle. Si, je parle un peu. ايه ça va، يا الحمد لله، on va se comprendre، ياك وسع. Y a pas de problème, oui. جتنا tout droit du théâtre. C'est une comédienne, c'est une actrice. مرحبا بك لبنى. لبنى. يعطيكم الصحة على هذه l'invitation، يعطيك الصحة الميديا، قناة لينا وليكم، يعطيهم الصحة ال public وكاع طاقم العمل تاع Why Not. OK. Alors ما على باليش الا شفتوا شوية l'émission، عبالكم على l'émission؟ انا شفتها، oui، شفتها. كيف كيف. c'était مالفان زابي. موالفة تزابي؟ قولي ولا ما زابيت؟ زابيتك شويه. ايه. زابيت شويه، من بعد قلت pourquoi pas ولا غير نزيد، c'était bien. إيه. تفكرت بلي c'était bien. إيه. عاودت وليت jusqu'à la fin. هيا bien، c'est plus important. هذاك وين سخنت الحاله. Donc l'émission هذه تاع Why Not، c'est une émission لينا حنايا الفنانين وللمشاهدين. هذه à chaque fois نقولها، لينا حنا الفنانين وانتم المشاهدين. ايمان في هذه jeux، c'est des jeux اللي تحبوهم، c'est des jeux تاع vous allez voir. نبداو بال premier quiz، عرفتني. OK، ذي عرفتني ياكي يا هكا دويره وتقعد الدور، ومن بعد لازم تطيح في هذاك l'artiste، تقولوا هذاك l'artiste شكون وتغنوا لي une de ses chansons. نبداو. OK. قلت لنا نجيبوا نواضرنا. روحي. انا لابسهم. ما نمشيش مليح. هنا تان كاع الشابين ما يشوفوش مليح. شفتي، سبحان الله، pourtant انا مانيش شابه وما نشوفش مليح. لا لا، شوف السر. يدير. السر درينا. Oh, le défunt يدير. يدير. Le défunt، الله يرحمه. Qui connaît pas ses chansons؟ شكون انا وكسينا لا لا شنو؟ يدير c'est une icône. قولي شويه. مع شغل تاع يدير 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 déjà باش ما نهضروا على يدير personnalité déjà aussi. يا سلام. Donc تقدري تقولي c'est une école في الموسيقى. Bien sûr. C'est une école même في la mentalité ديالو، l'éducation ديالو. Là, j'ai eu la chance de le rencontrer. انا ثاني donc كي درنا une chanson ensemble، collègue دودي احتاجتي للي الفهامه، انا وياه وكاتبه مازيغ، voilà، que je salue d'ailleurs. Donc ريح معنا، انا jamais حسيتو يا لو كان pour un moment بلي تما بلي c'est إيدير. بلي voilà، c'est إيدير. هو حب، voilà، حبيت تما à tout prix يبين لي بلي كون à l'aise، voilà، sois à l'aise avec moi. Les grands. Voilà، exactement. بلاك يعفو يرحم. يعفو ربي ان شاء الله. شكون يغني لنا chanson تاع باش نغني لك تاع ايدير؟ اسمها؟ انا je vais chanter. تغني؟ Oui. Un petit morceau d'une très belle chanson تاع يدير ربي يرحمه. Et en parlant de ça, j'ai passé l'émission Arabs Got Talent en 2019. J'ai réinterprété deux de ses chansons, justement. C'était Ayal Khirino ou Ava. C'était vraiment un plaisir. يعني ما عطانيش الحظ يعني باش je le rencontre. Mais voilà. معليش. On essaye. ان شاء الله. Exactement. واليوم إن شاء الله. واش حتغني لنا؟ شفيق، un petit morceau de شفيق. Voilà. قبل برك ما نبداو في شفيق، حبيت نحيي الفريق الموسيقي تاع Why Not اللي يخدم صباح وعشيه. حبيت نحيي ليديا ديا، دي جي ديا، مرحبا بك، راكي شابه بالزي القبائلي. شفتوا ال public تاع Why Not شحال راكو شابين؟ مرحبا. OK. شاد ال poupées منين جبتيهم؟ شوفي خير كلش نخيرو بشوية هنايا، كلش هكذا. الله يبارك فيك. OK راح تمتعنا. تامورت الجزائر نحملت بالوطن النار بلا كارا نفلوس بالعامر النار. ايوا مدويني تيحمل نشفت في الاسد حبيب النار، مدويني تكرهن امرك الدعدة والنار. الله يبارك. Why not? C'est un plaisir de t'avoir, Hassiba. Eh bien, c'est toi mon plaisir. Je t'adore, moi je t'adore. Tu as égayé l'émission. بيك انت اليوم رانا انا وانت يا حبيبي. لا وسوا. OK اسمهان. اشفي غمزون دي ظلي ميد يبوض وجرد ثرى الشرق الغربي طقير اذرمور زميرانا اذرمور زميرانا. اشفي غمزون دي ظلي ميد يبوض وجرد ثرى الشرق الغربي طقير اذرمور زميرانا اذرمور زميرانا. تبارك الله فلام، تبارك الله فلام. سعد الحنانه ما تغني، عندك واحد الحنانه كي تغني. دايوغ شرفتينا في Arabs Got Talent 2019، كنتي دايرة حاله فيسبوك انستغرام، c'était waouh mais c'est quoi ça. احكي لي شوية واش درتي واش ما درتيش après ça. Alors, après le passage تاعي, donc actuellement, avec le Covid et tout, il y avait un petit peu un gros décalage. Mais là, je suis en train de préparer mon premier album. Ah, ça c'est bien. Voilà, et d'ailleurs aujourd'hui je vais vous faire une surprise, c'est en exclusivité pour l'émission. En Kabyle, l'album? Oui, c'est en Kabyle. Bravo. Oui. Wow. Sur Why Not, donc ça sera un de mes titres de l'album. Voilà, c'est en exclusivité pour le public de Lina TV, Why Not, pour nos médias. Merci à tous les invités qui sont ici présents. Merci. Ok, alors on continue la deuxième chose. نشوفوا شكون الفنان الثاني اللي راح نطيحوا عليه وان شاء الله تكون الاغنية تاعو ثاني هايلة. الله الله، شكون هذاك؟ C'est bon. سليمان حازم خاطر هذا حسيسن. دوك نفهمك حسيسن. Apparemment انا قال لي c'est بوب، c'est بوب اللي قال لي باللي c'est حسيسن اللي غنى الغنية تعرف هذا غثافليس. ماشي علي عمران، c'est حسيسن، c'est lui qui l'a écrit، c'est vrai ou pas بوب؟ تاعو ومن بعد ديالو. Voilà, j'ai découvert ça مع بوب. شابه تغني لنا شوية شوية. ذاين يكفى الهم الوقيل ثكلتا السهر ويدهم يلي تبورة ترولا البريد ضروحة الكواغض هكان ويد سيام رفغة ويد نديه نفسكان أرفض غثباليس العقل يتحير يركبي الحير شبيغة مبول هلا غي دوير يبتلا حبار أرواح ضروحة قصفر حايول. وضوق باللوان ارلا ميزون بلونش مكثر بالحسناوي ايوي امذن الحون وياض تهمون وكذا غيدرن ويكذا يغلفن القانون. عارف ضغط باليس العقل يتحير اركبي الحير شبي غمامول على غي دوير يبدل حبر روح ضروحها خاص فرحة عيون العقل يتحير اركبي الحير شبي غمامول على غي دوير يبدل حبر روح ضروحها خاص فرحة عيون. عندك جرس ما شطحتو ما والو. هاد الغنية، هاد الغنية surtout انتيا، هاد الغنية ما تعرفيش تربطي حسيبة. اليوم تنوضي وتشحي وما تعرفي ديري حاجة في حياتك. حسيبة ضحك مني بصح، سامحيني اختي سامحيني. معليش هاد الغنية رفضها في بالي c'est immortel, c'est vrai ou pas؟ Ouais. تاع نص شي دار اهضر شوية مرحبا يسك دك خامي كي تلير اخرى كي تسسم. انا الله يبارك يا ودي نتقدك وين تمني السلم. لا سليمان هذه قيمة ديال القريوت الهضرة يشبحان سكينا يقيمد الهضرة c'est enregistré. ناس نقيمه كي كينس قال والله هذيك سان وضرا كي سان وضرا كي خميده كزيض لو كتسيلي absente شبحال. وكيما ايد ما نقلت في vraiment يسال دور الدواء دلويز. في نوميديا انا ما بعيدة على يعني بعيدة شوية على اكي شوية parce que القبائل اليوم le thème kabyle كي شوية. صح راني ما شاء الله انا c'est la première fois نسمع هاد عندكم Why not وما شاء الله c'est formidable c'est bien. انا نحب، انا نقول لك انا نحب la هذا هو التنوع و voilà exactement. نحب التنوع، نحب la différence، نحب انا نحب نعرف عباد ونعرف la culture تاعهم كيفاش. J'adore les cultures du monde entier. صح نغالا وزيد كي تلاقاو، شوف كي تلاقاو قبايل مع العرب c'est un mix. C'est un mix super. Oui كاين je suis pour bien sûr. مع العرب حنا كاع on est des Amazighs. Oui bien sûr. Mais non يعني قصدي non يعني قصدي اللي ما يفهمش يتعلم، يعني اللي ما يعرفش يولي يتعلم. انا نتعلم معاكم. En tout cas, انا pour moi غير اللغات qui sont différentes, mais sinon quand on chante l'amour c'est la même chose, quand on chante la guerre on est unis, كي لازم نكونوا unis on est unis, donc voilà. Bien sûr. OK bah écoutez نروحوا ال casting. Je combien vas-y. Alors casting نقول لكم عفسه. Why not les chanteurs ما جيتوش غير تغنوا و les comédiens ما جيتوش la comédie ما جيتي غير pas que pour faire de la comédie. Donc je veux que vous vous mélangez شوية حبيتوا تلعبوا شوية كوميدي انا parce que كاين des passages دوكا نحطوه لكم ياك وراح تعاودوه ياك انا la façon ديالكم soit en arabe ياك soit كيما جا soit بالقبيليه. حسيبه كي راكي تشوشي هكا راح تجوزي معاها على بالك. معليش عاوني حسيبه، معليش عاوني شوية. شوف بلاش parce que على بالي شفت l'émission راحت عليك. لا حسيبه عاونيني شوية. شوفي هذا ما كان. شوفي ليليا pardon شوفي لبنى حنايا نعاونوك في عاودوها معايا. وانتيا à ta façon السقفيليت بالعربية كيما هي بالسوريه. واش بيكي خفتي؟ لا حسيبه خوفتني. عاونيني. لا نعاونك يا باتشي. تفضلي تروحي لي للواي. نروح بصح وحدي. وحدك جيبي لي معايا واحدة وما ناوية. لا لا على بالي بلي وحدك ديري حاله خير. روحي روحي يعني لازم يكون ثقة في النفس. زيدوا صفقوا لها باش ندير لها شوية ثقة. هيا لبنى. ايوا نبداو. ما بديتوش اوه اوه وعرضوني اليوم مع نوميديا واليوم رايحين نروبلوها ومع حسيبه واش نديرو الروبله. حبيت تلعبي لي شوية comme quoi انتيا جوزت هذيك المراة. ولا انت لا العروسة تقعد هكذا ساكته، مانيش حابة تكوني عروسه. لا لا ما انا العروسة، شوفي انا العروسة، شوفي روحي روحي جوزي جوزي العروسة، جوزي انا العروسة. oui جوزي عروسه قديمة. لا لا c'est dommage، انا عروسه قديمة يا روحي. كملي نوميديا. Alors تزوجت وانت يا مرت خوها ولا فهمتي؟ بصح مرحبا بها في داركم وديري واش تحبي. جات وما قالت لناش حبت، فهمتي؟ ابهريني يا اختي، دخلي في الجو. يا دوق ندخلوا. بسم الله. اوها وعروستنا جاية لابسه القبيلي، اوها ومحليه روحها، اوها وطالعه علينا في السماء، اوها واش راه وهاد العجوزة واش هي حابة عندي؟ واش راهي تقطع فيا؟ اوها واش راه يستنى فينا؟ واش بيك يا اختي؟ واش بيكم؟ قولوا اوا، قولوا باش تعاونوا. ما ركبتيش، ما ركبتيش. هيا تفضلي. ديتينا للمشرق. شوفي انا je suis sûre دوكا شدك شوية الطراك، بصح على بالي stress شوية، بصح على بالي باللي زعما لو كان انا invitée نقلبها لها. واش عندي في قلبي على la future عروستي؟ Non je vais être gentille، je suis gentille. بصح على بالي بلي نقدر نجبد منك صوالح بزاف شابين يشوفوهم المشاهدين ياك، وبالك من why not يقدروا يشوفوا des réalisateurs ولا هكا يشوفوا وجه جديد يرفدوك. C'est pour ça لازم تلعبي مليح، parce que why not قلنا لكم الفنانين باش نعاونوا، فهمتي؟ معليش مازال الحال. OK ندخلوا شوية معاك في الجو. Casting toujours، c'est un deuxième. انت ورزقي شوية بالقبيليه بزاف. انت ورزقي. هيا روحوا لي s'il vous plaît. هيا اسمها ورزقي في الواي. هيا Enfin, je vais essayer. Hein. كيف. يودي هيا. وشنو ال sujet؟ هيا نتفلى تابور. اللي تابور. هذا رايك دا. اما نبقى ولاش نبقى ما كان. ما تضربنيش كيف نقلب. هيا c'est bon، هيا اكسيون. اطلع الواي، يعني غير الواي. اطلع هكا. D'accord. اطلع معناتها الي معناتها اطلع. Elle est belle la langue. اسمها لي تابور. ما نحلش. فاكسيون تاع هايلة رزقي هايلة. قلت لي ضرا عندي القهوة الى قد فوق. ما نحلش. يا غلي طلع معايا زمان عندها اللي تزيد. قلت لك ما نحلش، ما كاين ni بطاطا ni فلفل ni والو، ما خديت والو في الدار. روح الدواء لا انا. الدواء لا عقلو غالي، بعد البطاطا بعد الطوماطيش بعد. روح جيب كلشي طلب السماح. سماح. جيب وبعد طلب سماح. عقلي روح او غالي، عقلي غالي سماح. C'est bon؟ يعني مازال اللي تيتورا. ما تنساش الحليب. مازال الحليب. وزيد الخبز. الحليب تموت فوناست. جبنا هذيك ثاني بغيت ندير شوية تاع تراماسو ولا واسمو هذاك. تراماسو؟ هذاك اللي ياكلوه في الليل dessert. جبنا شوية. تيراميسو d'accord. جيب الحليب وتجيب البيض. ما سمعتش. قبل ما يروح لل supérette، جيب الحليب ولي برك قبل ما يروح لل supérette، قبل ما يروح لل supérette. البيض تاع واش؟ تاع الدجاج ولا تاع القط ولا؟ جيب البيض تاع تريسيتي. البيض تاع تريسيتي، تاع الدجاج تاع تريسيتي. تاع الدجاج تاع تريسيتي تاع شفتك déjà ما كانش بابا يا خرج. اسمع يريد رزقي. Oui روح كيد la réplique تنخدم القبايلي تو. Oui OK. الميديا اللي انت بورس على حقا بو ما دير سابور. ما تشري غير سابور. عقلي القهوة كامل. حق ربي ما البيرتون تابو. ايوا اي هواية هذا خامي. امس خامي كي دابزي. برافو برافو voilà. Tu devrais hein. Je devrais زعما داك الشيء ديال الكابيله. زيديها في ال programme. انا يونس كي مثلا سوسم واحد اللي ما راهو ساكت اللي انا يعني صح j'ai insisté à qu'il soit là parce que j'adore sa chanson, j'adore sa voix. avec اختار نسيت شكون اللي قال لي، c'est صافي بوتلا قال لي tu sais نوميديا، قال لي باش تقيسي العبد. ما لازمش يكون عندك une énorme voix باش تقيسي العبد، تقيسي العبد بالاحساس. الاحساس. وانا سليمان كالون قاسني بالاحساس تاعو. الله. والغنيه اللي دارها يتخدم c'est une chanson juste magnifique. D'ailleurs كي عاودناها مع الاوركستر ومع ال pianiste قال لي نوميديا s'il te plaît فهميني les paroles parce que قاستهم الغنية هذه. حبيت تهضر لي شوية على الغنية ياكي، هضري في comment tu l'as écrite، لحنتها نتايا كيفاش اللي حنغنوها dans pas longtemps. D'accord. Alors la chanson est tirée d'une réalité. اه donc histoire vraie. C'est une histoire vraie. اه d'accord. نحكيها لك intégralement. هيا احكي لي، هيا نحب الحكايات انايا. Alors ثقي اللي انا كثرت تنطوسيو سميت لا la fiancée ينو. La première visite نسخمنا ميدوس سخمنا la première fois شغل ميت ولكني شغل ميدوس درت لنا et tout، elle était hésitante. D'accord. سي جبال حربيه. من بعد كاين بغي اتقنا كي خرصهم سواوال. Mais نتا elle était hésitante، c'est-à-dire بان فلاس les regrets. لا دوك نفهمك، تفهم شوية ساره. Très bien. هذه c'est ta fiancée، c'était ta fiancée. Voilà. تغلط نغال. Alors, il parle de lui. C'est pour ça qu'il شو donc sur bon. المهم c'est réussi. D'accord. دوك نفهمكم واش قال. الأغنية هذه اللي غناها واش وسمعتها شوية شوية، يعني شوية بشوية، وكان يحكي لها لهذه sa fiancée اللي دوكا راهي حلال وراهي في دارو، كان يقول لها شوية شوية نلحقوا، على بالي بلي تحبيني ولا بالي بلي انا ليك وانت ليا، ولا بالي بلي malgré les difficultés تاع هذه الدنيا، que ce soit des difficultés تاع دراهم ولا des difficultés، quelles que soient les difficultés، mais on y arrivera. وهي تاني كانت تحبه. وشنو تاني كمل؟ Très bien. Donc la chanson c'est une chanson, c'est un débat interne. C'est un dialogue entre le cœur et مول القلب et celle qui habite le cœur. C'est un débat في الداخل. هي تهضر القلب، قلبي يهضر لها وقلبي يسقسيني وانا نرجع له، وانا نرجع له الخبر وهو يخبرها. يسقسي قلبه، يسقسي قلبه عليها. Donc c'est un débat interne. C'est une chanson d'espoir. Donc je lance un appel. Les difficultés, généralement, ça donne toujours un bon résultat. Il suffit juste de résister. سمعتوا واش قال لكم؟ قال لكم الصعوبات toujours ça donne un bon résultat. لازم برك تريزيستيو. Faut juste résister. En gros, l'amour, c'est des sacrifices. الحب كيفاش يقولوا sacrifice بالعربية؟ تضحية. تضحيات الحب راهم كاع يسمعوا كي نهضروا على الحب. سمعتيها قبيلة la chanson تاع واحد السيبايه؟ Elle est magnifique. Elle est un petit peu triste, elle est sentimentale, elle est, Ouais. Elle est pleine d'espoir On sent que aussi. c'est une vraie histoire. زعما كي يغنيها يروح يتبحر كاع. Oui, c'est vrai, c'est tiré d'une réalité, voilà. Ça se voit que c'était du vécu, ça. صح. انا برافو. انا j'ai pas vraiment vécu ça، mais j'ai ressenti ça، j'ai ressenti هو son vécu à lui. C'est magnifique. بوب زينو تمتعونا بهذه الغنية نغنوها، ها اسمعوها s'il vous plaît مشاهدين، اغلقوا عينيكم ما تفهموش الاحساس. شويت شويت انا سينين تمني ديسي ولي وذيك صورة ندمة اشحال رغورك يدحني شويت شويت انا سينين تمني ديسي ولي وذيك صورة ندمة اشحال رغورك يدحني انا كبري غيوسة عجبة ماشي ذوينك يسنوغني. نقيم دك يضنفكي. أي قريد في الزينة يندى طاسي الشبحة أي هضريد غفرني أمشي ثيلة سمو وقولة أي قريد في الزينة يندى طاسي الشبحة أي هضري يتغفلني أمشي ثيدة سمو وقولا يدرك ولاد الشبوين يفهم يسن لدى هضرة الصوت انا صوتي يتحرمي لما رد نتقى شويت شويت انا سيني تمني ديسي ولي وذق سورة ندمة اشحال رغور كده شويت شويت انا سيني تمني ديسي ولي وذق سورة ندمة اشحال الغورة ما يذحني الكسري غيس تعجبك ماشي دوينك بيسنوني اي حكويت مفروحة ما نقيم ذاكي نفسي انا كسرني تعجبك ماشي دوينك بيسنوني اي حكويت مفروحة نقيم ذاكي ضمسكي. ها؟ شفتيها؟ شفتيها؟ تدخل في القلب. la réplique شحال شابه تقتل. هذيك تاع انا كسري هذه la musique. la musique. لا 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 les musiciens les musiciens هاربين هاربين. راهي في خاطركم كاع. صحيك صحيك. C'était un très beau duo. C'est vrai؟ حنت عليها وصلت للقلب. شعلت شمعة يا شعلت شمعة وبكيت. بكيت. والله la chanson هذه شفيت عليها. Alors à minuit ولي غا la dalle بويغ تقولي وكان وارني طلعت la dalle وديت معايا هذيك الكلمة في قلبي الكلام. Finalement, c'est tout un texte, toute une musique qui vraiment difficile مخي. C'est tout un texte, une musique اللي كانت حابة تخرج من مخي finalement. Voilà, donc je fais commence à minuit, 3h25 du matin, la chanson. Structurée, c'est bon. Magnifique. Voilà l'histoire de la chanson. Elle est magnifique la chanson. C'est beau. T'as vécu quelque chose de merveilleux. ماشي كاع الناس يعيشوها واش عشت نتايا. الناس يتمناو ما يتشراش بالدراهم هادشي يجي وحده. Voilà, donc j'ai marqué. Exactement. لا لا انا pour moi هذا هو l'artiste. C'est ça un artiste. Oh, c'est beau. راحت نسيتي. لا لا ما راحت. شوف ليه. Non بالعاني. انا قلت لك في وين. برافو. شكرا. Ce qui est beau في الحاجة اللي دارها c'est un message. تسمى الواحد ما لازمش يطيح. ما لازمش، لا ما لازمش ي perdre l'espoir. même يطيح. même si ما عندوش يد، mais on est là. ما عندوش يد. même si ما عنديش عينين par exemple، ما عنديش حاجه، بصح voilà le message c'est ça، voilà. الفن هو توصل رساله، سواء المغني. الحاجة اللي نحاها لك ربي على بالك بلي لازم ما لازمش، il faut pas perdre espoir. كاين ناس يكتبوا برجلهم. oui. عندهم شي يدين يكتبوا ويديروا la peinture ويديروا كلش بالصبع تاع رجلهم، بصح هذوك الهنوده وشنا وش احنا. لا كاينين هنا. كاينين. بعد سعدي ولا حنا. لا ولا غير كاينين. والله ما كان تشوفي المواهب اللي عندنا يا حسيبه، اللي جبناهم ولا رايح نجيبوهم، ما تقوليش تقولي علاش ما كانش برك عندهم الفرصة باش يبانوا، ما كانش عندهم. انا حبيت انا وحده، لو كان كاين une émission هنايا في الجزائر اللي تدي les talents وتخرجهم وكذا، نروح انا نشارك، ما نروحش ل The Voice، ما نروحش ال Arabs Got Talent، نقعد هنا في الجزائر وهنا اللي ندير. برافو برافو. ما كانش. déjà avant Arabs Got Talent تسمى ما شفناش les talents تاعهم par exemple في اسمه ولا في l'Europe، ولا كي كانت l'émission هذيك باش بينوهم. mais même en Algérie par exemple، لو كان كاين une émission. وين كان يكوني الحان وشباب. comme خرجت بزاف des stars. الحان وشباب، لو كان الحان وشباب comme exemple، الحان وشباب comme راهي في الجزائر، on n'a pas respecté cette émission parce que نحبوا نقيموا les émissions تاع الكور. يقول لك The Voice حاجه، بصح الحان شباب هكذا، علاش؟ Parce que on respecte pas les nôtres، on respecte pas les واسمو الموهبة اللي عندنا هنايا في الجزائر. شوف un musicien هنايا في الجزائر. عندنا مواهب. انا نحكي لك. Voilà، تشوف un musicien في الجزائر ما كانش. نعطيك un exemple برك. بصح كيما c'est un Algérien ما. نعطيك un exemple، par exemple il y a pas longtemps de ça tournيت مع سمير زيان واحد الاغنيه، ياك؟ ومن بعد وريت غير le clip، شعري طاير وندير هكذا، واش كتبوا لي؟ راكي حاسه روحك ليدي غاغا بدات في الجزائر. Mais et alors؟ راني في الجزائر، تسمى je dois pas، je m'en fous que ça soit négatif. تسمى كي عاد راني في بلادي ما نقدرش ندير هكذا. شفتي؟ هادو كاينين هادو. ما يكسروني. مش يكسروا. Mais كيفاش يسيو؟ يخسروا لك النية ديالك. Exactement. Non mais heureusement. الموهبه ما عندهاش. الواحد، pardon، الواحد كي يغني ولا كي يدير موهبته هكذا، يديرها الواحد اللي يشوفه، اللي intéressé له. Parce que انايا par exemple كي نغني ما نروحش نشد التليفون ديالي الواحد يسمع لي بالدراع. Donc كي نخرج لك في la page ديالك ما نعجبكش، هي zappez zappez، روح الله يسهل. بصح واحد اللي يحبس ي commenter لك وكاع، يكون على بالك باللي هذاك قصتيه اكثر من هذاك اللي قال لك برافو. ايه oui، est-ce que عجبكم l'accent kabyle تاع رزقنا غادي؟ انا في العربيه، انا déjà في الحان والشباب، كي كنت في الحان والشباب. واحد قال هكذا، pardon، واحد قال هكذا في يوتيوب علينا كامل حنا لا نغنوا القبيليه، قال oh je suis dégoûté، شاف une chanson هكذا شوية moderne زعما de Kabyles، ما نقولش شكون، قال oh c'est bien، c'est magnifique، oh chaque fois je rentre je trouve c'est اورال الخالات تيقندراي القبايل منا، je suis dégoûté. Alors ولا تسمع فيا مسيو، حتى واحد ما شدك بالسناسل باش تشوفنا. Oui. واحد ما شدك وجاك قال لك شوفنا بالسيف. ما عجبناكش زابينا. حنايا نلبسوا تيقندراي القبايل ونلبسوا les bijoux ونديروا اورال الخالات ونحكموا البنادر ونغنوا le chant traditionnel. كاع. ونحيوا le chant traditionnel، وراح تشوفنا tout le temps باذن الله. Même يموت واحد يقعد الاخر ويزيد الاخر ويزيد. اللي ما عجبوش الحال يزابي. لا كاع. يزابي، le monde est grand واليوتيوب كبير والدنيا كبيره، عندك un monde، عندك التلفزيون، اليوتيوب. Zappez خويا، ما عجبناش. انا نغنوا بالقبايليه ونلبسوا في قندراي ونديروا واش نحبوا وناخذوا افن داير ونلبسوا les bijoux berbères، واللي ما عجبناش يزابي. سمحي لي. هذا ما Mais لو كان نزيد على كلام حسيبه. Parce que نرفاني، سمحي لي، ماذا بيا لو كان يبان. يا خويا، حبيت نضيف حاجه. انا كنت معروضة في سلطنة عمان، في الدول العربيه. خويا. في هذا بك لو كان تبان، يا ريت يا ريت. معليش، apparemment حاسبه ماشي قرات commentaire واحد برك ماشي مليح، انا ملي نوض وانا ما نقدرش نجبدهم. انا غير في الليل هكذا شويه. اسمح لي، حبيت نضيف برك حاجه، مادام رانا في اليوم الحلة امازيغيه. انا كنت معروضة في مهرجان في سلطنة عمان والتقيت بعمانيين، يعني عرب، ما يعرفوش اصلا باللي كاين امازيغ. ودراري صغار داروا لهم فضاء انه يلتقوا بفنانين اجانب وكذا، وكانت لي الفرصة انه انا كنت موجودة. جاو عندي بزاف دراري، كنت نتكلم لهم على الامازيغ وكذا، رغم انه انا ما نتكلمش اللغة الامازيغ، لكن انا جذوري اكيد جذوري وبلادي في امازيغ. اما واحد من بين الاساتذة ودكاترة جاب التلاميذ تاعو وقعدوا قاعدين يسقسوا فيا، c'est des enfants من 6 سنين ل 12 سنة، كيف شنو هاد اللغة كيفاش. اما بعد عند هذوك سمانه ولا 15 يوم voilà بعثوا لي des vidéos يهضروا بالقبيليه. والله اما اليوم باش نجيب الانترنت، باش نجيب نجوز، وقالوا لي جوزيناك، قلت لهم ان شاء الله. علاش بس يا عرب ويهضروا، قالوا لي هذا القمر كيفاش. ابا تشوكيت انا كي كنت نسمع فيهم البرورو يقول لك علاش تغنوا بالقبيليه. ابا كي سمعت، ابا شوفي انا شنو نقول، دائما الفنان هو يكون رابط، لازم يوصل الفن ديالو، ما يسمعش négatif، voilà لا يكون neutre، ولازم يعرف يسمع. نروحوا لل quiz الاخر، اسمع مليح. OK اسمع مليح، هذه le DJ ديا راح تمد لكم مقاطع موسيقية ياك، نتوما تسمعوها و vous devinez واش من المقطع اللي تلقاها. نغنوا ولا لا؟ لا sûr تغني، انا نفد ال micro bien sûr، استني برك استني ها نتفاهموا. سليمان عازم. ها ادزي الساعة exactement، ادزي الساعة لقاتها bien sûr. هيا نلعبوها مع l'orchestre directement، هذه la version تاع si bémol ياك؟ oui. أقلغ ميتشاني فلفل أكل وين داي وري عقل حذا خسيميس، وري عقل حذا خسيميس، القومي بدل السيفة يكثر ذي الحرفة، وهمنك وذاك يغرى، وهمنك وذاك يغرى، الدوني تروح ثكفى ثمن نجار ثحفى، ثم ضغر الأخر نزمان، ثم ظهر الأخر نزمان، لا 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 Quelle joie, quel bonheur d'être parmi vous et d'écouter ça en live. C'est très très beau. Belle chanson. Il a je veux dédier la chanson à ma sœur, mon unique sœur qui est Sarah, Lara, اللي علمتني وغنت هاد الأغنية. D'ailleurs, j'aurais tellement aimé l'inviter في l'émission تاعي وشنو تحشم وما تحبش تبان. Donc un gros bisou pour toi mon cœur. Bisous. Voilà. Bisous. OK. En tout cas, نروحوا لل deuxième son. يلا هدية، يلا هدية. هاي. حسس الزهر. يما يما هذا نتايا. Magnifique, merci DJ. Merci حبيبي. با يا عسسنا زهري ذاوي العقلي زريضاني ذات وغا ثاني يربى وفوسي وأمنا زواجي ويكذا الخير يسبودا يغسم كان ذقولي إلى يستيرو يتوخم يدلولا هاي قرايو توتي ثيري تمرجي غوال يسن يدن ملال إلى قول ذي زميمي شرض قلب غدا الموحال ير لهنا ذ شوال الخسران غذ الرحيم تصرض الفغور ثنتنال ميدي روحي يغلي السما يقلا فس الزهري يجلس الزهري هيا عسسنا الزهري ذاوي العقلي زريضاني ذا يهلك ثانينا يربى وفوسيو من غدا زواجيو يكذا الخير يسبوت يغسم كان ذاك عذا تقوليو إلى يستيريو يتوخم يدلولا هاي قرايو وثي ثايريو سوسي زيري. Normalement تدير Monde Got Talent وتديها. والله magnifique الاحساس المشاعر tout y est, c'est vrai ou pas حسيبه؟ واش رايك في la génération اللي c'est ça l'artiste magnifique. قولي ولا au moins انت لازم يدعموهم بك شوية. لازم يدعموهم شوية. صح؟ Oui لازم. انت ما دع واحد ما دعمك، انت دعمتي روحك وحدك ثاني. دعمت روحي انا ال public. C'est ça ال public هو اللي دعم. صح هي الضحكة حسيبه عمروش déjà كل حسيبه عمروش يقول لك الضحكة. حسيبه واحد اللي ديما مبتسم ما تقدرش تكرهه، même si تروح تكرهه ما تقدرش. كاينين بالك اللي يقولوا حابين نكرهوها يا ربي. Si ما كاينش. Ce qui est bien le média الصغير حسيبه عمروش قدمت par exemple التجرة يزوراني سوك ذي فوركان jamais ملال الساقي ملال. سبحان الله. Donc دي غزار الفن لكل ذي خلاف donc jamais موالا كي قال لك التجرة خلاف. شو التجرة؟ التجرة les branches التجرة قال لك الشجرة les racines ديالها و les feuilles ديالها jamais تلاقاو، les branches ديالهم mais اليوم تلاقاو تما les racines plus ما les racines اخولا. لازم تكتب لي اغنية حسيبه. لازم هذا la prochaine chanson هو يكتبها لك. Oui ديروا والله ديروا عفسه خلاف هادو كاع des خلاف. Des خلاف. Regardez-moi cette كاع beauté. اغصان. شوفوا الكليب. هذه كاع اللي خوالات. حسيبه حسيبه حبيبي. غلط la jalousie، شوفي la jalousie. قولي لها، قولي لها حسيبه. نوميديا elle est pleine d'amour، fille naturelle، spontanée، pleine d'amour، تحب الفنانين. ميديا. عندها حتى مشكل. Très bien. Avoir, c'est-à-dire, الله يبارك، une réussite pareille, c'est une étoile. غاسا كان ذي حالي قد الله يبارك، mais toujours تخميم سيلس نتمورفيس وكين كاين je le considère ذ النيف. Bah oui. ايوا. قال لك نوميديا، bon، il parle de moi، بصح والله ماني نشكر في روحي، راح نعاود واش راح يقول. قال لك نوميديا malgré tout مازال ما لحقتش، يعني ان شاء الله كاع نلحقوا. ان شاء الله. Mais من بكري لدوكا même j'ai fait quand même un peu de travail، ma modeste carrière، et وليد بلادي، donc il en est fier، يعني الميس انت درتي، c'est le fils de mon patelin. ومن بعد قال لي هكذاك وما نسيتيش les racines تاعك وما نسيتيش ولاد بلادك، ça me fait plaisir كي جات من عندك. اه، هذه jamais تنسى les racines تاعها، jamais تنساش les racines تاعها. En plus elle adore l'Algérie. اه، نحب الجزائر بزاف، نحب الجزائر بكل شيء، على بالك الشاويه، المزابيه. كامل كاع كاع كاع، كاع واحد امازيغ كاع قلناها. حسيبه. كلمة قلناها، c'est bon. Racines، on oublie son soi. التاريخ تلقى. C'est les racines تاعك. صح، كانت c'est les racines، ما بالكش وين رايحه. Exactement، toujours لازم تعاودي تولي له. دوكا انا حابين نشوفوا le dernier clip تاع حسيبه عمروش، نشوفوه le dernier clip تاعك. فهمتي علاش مازالك شابه rayonnante؟ Parce que فيك انت ثاني قلبك قد الارض، كيما نقول انا. طبله. قد الارض و la joie، la joie بالك من la journée وهي هنايا تما من زوج، وقلت لهم على جبتوها زوج وهي هنا. بصح الضحكة اوف ما تقولها لكش، elle est là، elle est présente، يقدر انت كاين وحده منك. حبيبي. كاين وحده منك. عطينا a cappella على هاد الاغنية تاع فرحي وسعدي، parce que c'est une هي في هذيك la gamme فرحي ونولي ولا. Yes، هكا يسمعوا القبيليه كي نهضروا، لا لا لا. حسن قولوا معايا الرقصة الرقصة معاكم نغني، لي شغل بالي وخلاص اليوم ولالي، لي شغل بالي وخلاص اليوم ولالي. تبد الدب. على هذه النغمة راح تنوضي من نوض تغني الاغنية تاعك. اويل هيك. يلا الى النوت يا حبيبتي انتيا. صندوق صندوق هي في غدو غيدا من الليل، يا صندوق صندوق هي كنا نتشرب وقال، هي كنا نتشرب وقال، ندوغ ندوغ هايغي فكخ ثوارش تبودي كنت نتمني، ندوغ ندوغ هايغي فكخ ثوارش تبودي كنت نتمني. سيثي حزني فسن كما يساغذ الفضنا ولا ملز يتوسن حفيز زوزني تشنا خسيتي حزني فسن كما يساغذ الفضنا لا ملز يتوسن حفيز وزيني تشنا رزق در الغرمان الصندوق خصيتي وتغراغ الهوغا إيغن ذي ندو يفرو ذي ندو يفرو فضلي كبابينو فضلي كبابينو غا صندوق صندوق يا فكغدو قيدا من الليل صندوق صندوق ياك نتشرب وقال ياك نتشرب وقال ندو غيري كختوارش تبودي كنتي نتمني غندو غيري كختوارش تبودي كنتي نتمني غندو اندو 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 هي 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 قيد نصاري سنيق الأحواري القيد نصاري سنيق الأحواري تشبحي دخام يا لا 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 درا براني سرسي ولنم يا لا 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 يا لا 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 سرسي ولنم. ايوه الله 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 الله. العمر. ايه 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 افوس افوس ايه. يمكولا جدود يمكولا جدود يمكولا جدود أمكولا جدود حواجتي لله. قلت للي تحواج الحرمة كل الحرمة تحوجت ذوك ليه. أم قلت ذوك لي تحوج الفهامة الفهامة. أم كل جدود حواجتي لله. أم قلت للي تحواج الحرمة كل الحرمة تحوجت ذوك ليه. أم قلت ذوك لي تحوج الفهامة الفهامة. إناس إناس أبو علي يلا هلا. إيه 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 تقيدي تغرب وقدود ينا نندتو مريو خدمة كان الجدود سوقتو العطا عطا فولوي تقيني تغرب وقدود تاتو مريو خدمة كان الجدود سوقتو لسيلامنيو تقيني تغرب وقدود ينا نندتو مريو خدمة كان الجدود سوقتو لسيلامنيو أكو بيا كودو شغالي أزكى الزمان فلي أكو بيا كودو شغالي أزكى الزمان فلي ما نكره تيتي وينيو تيتي وينيو. أم كل جدود حوجتي لله. أم كل للي تحواج الحرمة كل الحرمة تحوجت ذوك له. أم كل ذوك لي تحوج الفهامة الفهامة. كل جدود حوجتي لله. أم كل للي تحواج الحرمة كل الحرمة تحوجت ذوك له. يا أم كل ذوك لي تحوج الفهامة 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 تحوج الفهامة. Je vous adore. Merci, merci mes belles, merci mes chéries. Merci يا الزين, merci على الرقصة الحلوة وال ambiance. يقولوا تاع Merci l'artiste. Top des tops. على واش نهضر؟ نهضر على la présence، نهضر على هذاك الجمال، نهضر على الروح، نهضر على l'ambiance، نهضر على حسيبه عمروش. تقعد حسيبه عمروش تاع الجزائر، والجزائر اللي حسيبه عمروش. انا من صغري وانا نسمع حسيبه عمروش في عراسنا، في فرحنا، في كلش. حسيبه عمروش في الشعبي، في القبائلي، في l'oriental. Mais non c'est la vérité. Alors الطرب انت تطربين كل شيء حبيبتي حبيبتي. C'est vrai شفتي هذو الحوايج، هادو الحوايج اللي قلتيهم دركا نوميديا. علاش les Européens par exemple يقولوا لك rien à dire؟ Rien à dire على خاطر ماشي على خاطر rien à dire، parce que tellement y a tellement تما ما لو كان تبدا ما تخلصش. Donc c'est ça c'est ça. الله يبارك حبايبي، انا بموت فيكم. Et toi اختي الله يبارك عليك la présence. Il est là, il a du rock dans ses veines. تبارك الله. ما شفتيش كيفاش جبتوا لي؟ انتم حكوا لي على الخفة والشطحه. يلا يلا هكذاك. ما كيفاش تصبري لحسيبه عمروش؟ انا يا انا شكيت، انا داروا لي les punaises والعفسه باش ما نوضش. على بالهم واش قالوا ليميت باش تحيش ما تخافش. كنت تنوضي تروليها سيان سي الخميس طلعي لهنا. اسمع سي الاربعاء الخميس، سي الخميس الاربعاء. على بالكم ما على باليش على بالكم، بصح عندنا رقصات متنوعات في تاع القبائل، ما عندناش شطحة وحده. عندنا كيما par exemple تاع تيزي وزو شطحي سوماس سيا تاع تيزي وزو، كاين تاع ثياله اثر القصر، c'est la grande Kabylie toujours. Mais شطح سنكا حنايا نشطحوا هكذا، انتوما تشطحوا هكذا. La petite Kabylie، شغل هكذا. شوفي راه شغل الفولكلور شغل هكذا. السادات الاولياء وذي فهم الامور الغنوس السنية نزور و la grande Kabylie يشطحوا هكذا اكن. Très bien. صح رقصه حلوة حلوة حلوة، il faut le faire. Il faut le faire. هذا هو التنوع اللي يخلي الجزائر كبير، voilà oui، هذا هو التنوع اللي يخلي الجزائر. C'est ça. Why not؟ La culture kabyle est vaste. انا وضع ال quiz يحمل غاك، نجو ال quiz اللي نحبو كاع اللي هو العيطه. Alors واش راح يصرى؟ راح نمد لكم عيطه، راح تسمعوا عيطه وتسيو تعاودوا هذيك العيطه ونشوف دوكا، نشوف les résultats si c'est bien ou pas، sinon نديروا les عيطه كل وحده à sa façon، mais un bon عيطه كيما نقول، un bon، ماشي une bonne، un bon عيطه. كلمة برك، كلمه. ايه ماشي كلمه، شو. Ça dépend شوية. ايه. Ça va؟ Ok. Ça va. Ah ouais؟ ما OK، نبدا بك اسمها. كيف سوا سوا. لا لا، ديري لي، تقدري تكوني شوية proche d'elle. هيا. خاصوني les paroles. ما راكيش نو قولوا لي ميديا نومي جاب. Ave Maria. سليماني تشيني ولا وين تزعمك؟ ماشي من تسا تخدم حاجة اخرى، لا لا غلا كاش عفسه. آي آي آي. الله الله الله، sans paroles ياك؟ هذه version algérienne opéra sans ميديا sans paroles. paroles. Si sans paroles. Sans paroles، قولي قولي يا ليلي اسمعي، قولي يا ليلي يا روحي، voilà. نرفد الكرسي. شغل 404 باشي تاع زمان. هيا. وما لقيتي لها حاجه. C'est déjà ça، المشاركة عندك الحق. لقيتي لها حاجة. المشاركه. برافو عليك، برافو. ودي وين كنت مخبيها؟ Les deux extrêmes. درنا شويه، درنا كارو، regardez كارو كيفاش يديرها، غني لنا كارو. لازم وقيله ديروها شوية. ديرها وحدك، ديرها a cappella، ديرها a cappella. A cappella، a cappella. نعاونك. العيطه. واش ندير déjà؟ عيطة. Belle, c'est un mot qu'on dirait inventé pour elle. Quand elle danse, qu'elle met son corps à jour, tel un oiseau qui tend ses ailes pour s'envoler. Alors je sens l'enfer s'ouvrir sous mes pieds. J'ai posé mes yeux sous sa robe de gitane. À quoi me sert encore de prier Notre-Dame? Qu'elle Et celui qui lui jettera la première pierre, celui-là ne mérite pas d'être sur terre. Oh Lucifer, oh laisse-moi rien qu'une fois glisser mes doigts dans les cheveux d'Esmeralda. وعلي إلى النوت وأطربنا. Elle est très très belle la chanson. Elle est très belle, elle est très très belle. عاودي un couplet s'il te plaît a cappella. Très joli. Le couplet حملها مليح la chanson donc. ايثيلي ضد قوريو نكذي ثرانك مي عسان ملي غناك ذي طجيم تفاثي وكمي حزن اتفض ذدوي وليم من كثي ثاشر ظلان. احكي لي الاغنية هذه. C'est quoi؟ كيفاش درتها وكيفاش بديتها وكيفاش درتها؟ Est-ce que درت الكليب؟ انا ما شفتوش. Oui, le clip, درنا الكليب, donc la chanson درنا avec la production, donc Ireth, avec Lies, que je salue. انت تيزي وزو؟ Tizi Ouzou, oui. Lies Ireth, voilà. Donc نخدميت avec les paroles, donc إلا وشوري كاين موح محوي, donc نوفا ديما نخدم deux textes. نخدم deux textes, la chanson هي تيخدم ال texte نخدم مع ال texte. Après نوفا ديما donc الا كنخدم كان trois couplets, donc sinon la chanson تاع القصيد. بزاف. Voilà. D'accord, alors قال ايه. Voilà, donc la chanson هذا شوية السعرف. OK, ça marche. Donc باش ما la chanson ما توليش كبيره, donc انا كتبت les paroles وهو كتب les paroles, موح محوي اسمه. Donc من بعد كيفاش درنا؟ Salut pour خونا محوي. محوي aussi que je salue. Donc كي درنا les paroles هذوك تسمى on a partagé. Donc, vous avez eu voilà, exactement. Elle est magnifique. Voilà, وهذا الكوبلي هذا ما كان ni في الكوبلي تاع محوي ni في ديالي. منين جبتو؟ هذا وهذا درتو في الداخل كي دخلت la loge باش enregistrer. درتو والله درتو في la seconde هذيك، درتو تما directement. Un artiste العزيز, l'artiste. بعد درنا le clip avec سليم دريج. D'accord. كي تخدم، اسمحي، كي تخدم الكليب؟ نخدم le clip طايس. Tourné طايس. J'adore le طايس. ما باش تعرفوا الطايس ولا لا؟ C'est un complexe magnifique في بجاية. Oui, سليمة مليح مليحة في ال personnel طايس اللي انتي aussi, donc سني يعطيهم الصحة vraiment. Donc دينا aussi نخدم قسول اسول قدرار. قدرار. تيكجدا, voilà, كيس تيكجدا. Donc دينا aussi c'est un espace vert تما. سنا غسول. نيكسيلا جبله جاية بنيكسيلا تطلعي ما تفهمي والو. درنا ما باليش شفيتو له تاع باب الدشره. Dommage ما خلاوناش ما باب الدشره اللي qu'on a tourné انا وبيونا وسعد القط. شكون سعيد؟ سعد القط ما تعرفيش؟ محمد بوشايب. بنادم نحبو هذاك. كنا dans un village في برج بوعريري, il est magnifique. C'est un village dont j'ignorais l'existence, dont le monde ignorait l'existence. حتى رحنا لتما, tout est en pierre. C'est très beau. نيميديا تشوفي جبلات déjà ça fait 400 ans qu'elle existe, 400 سنه. 4 في 400 ans, 400 سنه, c'est pas C'est pas rien. كاين اللي طايحين هكذا وقاعيتيك وكاين اللي بيوت مازالهم. شوفي هذوك يا زبوق، شوفي عباك لحمك يتشوك، شعرك يطلع السما. Déjà كي طيحي بالطوموبيل تطلعي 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 حتى تهبلي بالطلعه، تولي تشوفي الجبل من تحت، راسك يتشوك هكذا. ومن بعد واسمها جبله, c'est un village قعدوا فيها deux trois familles، الاخرين كاع راحوا لفرنسا. صح يبان يا ودي تشوفي وشنو c'est. C'est vrai, même في تيكجدا كاينين هكذا بيوت، تلقى تروح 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 تطلع شوف بيت وحده. صح. كيفاش عايش هنا؟ سامحني نصحني، زعفانه عليهم بزاف بزاف parce que je voulais faire mon clip là-bas وقالوا لي OK، ورحت منها الجزائر كلش OK، هم يسمعوا فيا, je cite pas de nom, OK، الجزائر بلادك، بجاية تاعك، بكسيله تاعك، كلش OK. رحنا وشقينا ولحقت بنكسيله, c'est moi qui conduis, c'est moi le conducteur partout وين نروح. كي لحقنا بتنا في le lendemain قالوا لنا لازم تخلصوا. Oh là. اي. Oh là، ومن بعد 10 ملايين. لا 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 لا، mais كاينين الناس. خويا 10 ملايين، قلت له هبلت، قلت له علاش؟ عندك l'acte هذا ديالك، هذه جبله تاعك، عندك l'acte شريتها. قال لي خاطر نكون l'association. Non, c'est normal, c'est normal. نعاونوكم. قلت له دوك حنا ماناش نخدموا عام، ما خدمناش، ما دخلناش دورو، منين نجيب لك يا اخي؟ وفي الاول قلت لي روحي مرحبا بك، تزاير كاع بلادك وبلادي تزاير، ولو كان حبيت نفيلمي زكاره فيك، بصح انا ما نحبش المشاكل. ما نقدروش يتسمى. Parce que ماشي ديالك جبله، تاعنا كاع. Oui, c'est sûr. تاعنا كامل. اه j'étais déçu, mais grave. Mais tu peux pas condamner تسمى toute une région. الشطبه هذه. شوفي شوفي شوفي، باش ت condamner toute une région على حسب 3 و 4 personnes ثاني ما تقدرش، parce que باينين peut-être هادو جاو برك يديو المصروف. يديو المصروف. C'est une association، هم بداو زعما يسقموا فيها. قولي اسمهم مالا، قولي اسمهم. باش ما اسمهم، هما على بالهم شكون هما. احنا ما على بالناش. داروا خلاص، يعني انا قلت لهم باللي c'est pas. نولوا شوفوا، ما تزعفوناش حسيبه، عندنا واحد. انا رحت لاكمون ودرت كليب بوطر طيق. ايا. جبت كاع الشواده تاع ابكا وكاع le village كاع معايا. شوفي هذيك. Village كاع، واحد جبنا سكسوم، واحد جبنا تيب خسيسين، واحد جبنا القهوة الخفاف، واحدة انس الخفاف، واحد جبنا الحصاير، كل واحد. والبنات الصغار كاع السناي، بنات الصغار كاع دخلوا للديار، راحوا لبسوا كاع، بنات الصغار poupées 4 5 10 11. لو كان درناه في جبله ما كاش هذا الغاشي. ربي يحبني رحت لاكمون même des jeunes في هكذا شابات كامل راحوا كاع على حساب قلبك، على حساب قلبك خويا، على حساب قلبي، على حساب قلبي، على حساب قلبي، على حساب قلبي. هاوليك على l'association de جبله، لو كان درتو في جبله c'est vrai c'est beau، بصح y a personne، الدنيا تصفر، خليتها لكم. هيا وجيت راح نقول لك حسيبه، راكي تهضري على الكليب تاع الخاغ شحال هيا، ماشي هذا صح؟ نديروا a cappella تاع هذه، ما بينش شفتوا الكليب تاع حسيبه عمروش مع من؟ واسمو هذاك الراجل اللي كان معاه؟ سامي. سامي هايل هذاك، داخلي يزمراس. يا ودي سامي، سامي c'est un petit prince. صح. C'est un petit prince. C'est un petit chouchou. ومن بعد العسل والسكر والحنانه. Et aussi, il a une volonté. اباك تهضر هكا وغادي نحس انايا je sens grave visée. وهكذا شوفي يدو كاع ماشي ليه اكثر منك انت، تقريبا تنحي كلش تمدي كيما انا وكاع كثار، واخده مسكين. يجي معاه كاع هذوك البنات هذوك تمغارين كاع يجيبوهم، هو يخلص لهم الفطور، هو يخلص لهم كلش، يشربوا الله الله يديهم يجيبوا، ومن بعد يروح ميت بالعيا على 4 تاع الصباح يوصلهم بالوحدة للدار. كي يدخل يقول لي ولا حسيبات سبت وليدك شنو غخاف عقلي موت عقلي موت. Attends, maintenant on va chanter شوية ما ديك la chanson اللي درتوها. هالك شحال يا مازال راسه مرحلي غرا يا خصي لنا نوذا فلا صرتو في غرا. حلوة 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 لا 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 لا. أين هو؟ أنا كل ما نويت أنسى ليك الذكرى ترجعني، ترى للحين أنا أحبك وأشوفك بين الحين وحين. فراقك يا فراقك كسر قلبي وعذبني، وأنا نذرن علي يبقى أحبك لين يوم الدين. أنا كل ما نويت أنسى ليك الذكرى ترجعني، ترى للحين أنا أحبك وأشوفك بين الحين وحين. فراقك يا فراقك كسر قلبي وعذبني، وأنا نذرن علي يبقى أحبك لين يوم الدين. فراقك يا فراقك يسر قلبي وعذبني، وانا نذرن علي يبقى احبك لين يوم الدين. فراقك يا فراقك كسر قلبي وعذبني، وانا نذرن علي يبقى احبك لين يوم الدين. حبيبي تدري ش اللي فيه غيابك حيل تعبني، احسك طرت من ايديك كده فجأة بغمضة عين. ما حد غيرك يبكيني، ما حد غيرك يفرحني، ادي الليل غرام الشوق ونجدي ما بغمضة عين. فراقك يا فراقك كسر قلبي وعذبني، وانا نذرن علي يبقى احبك لين يوم الدين. فراقك يا فراقك كسر قلبي وعذبني، وانا نذرن mon fils، bravo، واو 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 واو. كمل هيا، كمل هيا، عنده اغنية واحدة اخرى. السلام عليكم. اولا هذه الاغنية كتبتها على الوالد ربي يرحمه، انا كتبتها وعطيتها لحن، اتمنى ان شاء الله تعجبكم. ان شاء الله، ان شاء الله حبيبي. عمود البيت يبويلي رحت وخليت، من بعد غيابك انا بكيت، دمعي يسيل والله ما قديت. عمود البيت يبويلي رحت وخليت، من بعد غيابك انا بكيت، دمعي يسيل والله ما قديت. لبوي يموت ولم تبقى وتقصي، من بعد غيابك يا حبيبي وتجرصي. انت اللي ربيتني علمتني، دنيا غدرتني عذبتني ويتمتني. والزمن غدار هو الدليل كيس الدار، ربي نجيك ينجيك من النار ويدخلك الجنة الأبرار. والزمن غدار هو الدليل كيس الدار، ربي نجيك ينجيك من النار ويدخلك الجنة الأبرار. يا عمري يا عمري يا عمري يا عمري، مش هذا الإحساس، يا عمري عليك، يا عمري عليك، يا عمري عليك، اميكو الله يبارك. Magnifique mon fils. Vraiment, vraiment. Grand bravo. Regarde les belles voix qu'on a. Voilà, voilà. حنا واش حبينا نديرو في Why Not؟ اقعد في بلاصتك، اقعد. هذا واش كنا حابين. نقدروا في زوج نقدروا نقسموا نحو هذا يا Vraiment، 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 bravo. Bravo encore une fois. Voilà، كيما قلت لكم حسيبه، حسيبه راهي، شوفوا راهي ترافق اليوم. عندك احساس رهيب حبيبي. قالت له عندك احساس. بالتوفيق عليك حبيبي، روح غير بالعقل. ها ان شاء الله. Voilà، كما قلت لكم المواهب ماشي المواهب اللي مخصوصة في الجزائر. يا سلام. ماشي المواهب بل les émissions. واش لازم نديروا لهذوك المواهب؟ لازم نعاونوهم، لازم نوروا لهم وين لازم تحطهم على الطريق وخليهم يمشوا. وهذاك واش كنت حابه، واش خممنا انا وايمان وكل طاقم لينا في المواهب، يعني خممنا هذا الشيء باش نحطوه هنايا في Why Not، ويقدر ان شاء الله من عندنا يقدر يروح، يقدر يتفرفر. برافو عليك نوميديا، برافو عليك حبيبتي، يا عمري عليك، يا عمري عليك يا حبيبتي، الله الله عليك. والله j'ai la chair de poule. Moi aussi. انا par exemple، انا كي يقولوا la chair de poule، هذا ما نامنش بها la chair de poule، parce que على بالك تحركت كاع، ماشي على خاطر كي سمعت هذيك الاحساس تاعو، هذاك الاحساس هذاك اللي Déjà comment qu'il a chanté الغنية ديال الجسمي، elle est pas facile، attention. Mais c'est incroyable. والغنيه ديالو presque c'était a cappella. نعم، الله يبارك، ربي يوفقه. شتي دوك المواهب اللي عندنا، دوك هدايا ومن بعد ما تزيديش تسمعي به، ماشي تقتلي الدنيا هذه تقتليها. ان شاء الله ماذا ان شاء الله ما نقتلوش الدنيا، وان شاء الله نكملوا برك في هذا ال quiz l'antiquité حسيبه. L'antiquité، c'est quoi l'antiquité؟ C'est نغنوا اغنية يعني شوية قديمة تاع التراث، وانا حبيتها، يعني c'était mon rêve، يعني هكا ندير un petit duo معاها في الاغنية تاع الشريفه. يا ماما يا ماما، انت ماما كنتي كي كانت تشوف في التلفزيون، انت كنتي ترضعي وتشوفيني. Comme pas possible، exactement. كنتي ترضعي وتشوفيني. نموت عليك ماما، كبرنا بغناك. حسيبه حبيبتي يا عمري. عطيني يدك. حبيبي حبيبتي حبيبي، t'adores. Moi aussi. T'adores. مالا نغنوها. On va chanter ensemble، toi et moi. Bah oui. Ici ou là-bas؟ هنايا برك. امي شباب، انا نغني شوية. ايوه. شمثا يرنا ياسي لا غين وعدي توني ديزا الرفضي وند الصفة يرنا المعرفة غتولي نقص الزهريسة آه يا زرزور تبعد غير غاموري ناسي وشوري غورا آه يا زرزور تبعد غير مامور ناسي وشوري غورا يلا كنا نمي إنك خدع ربارايو إني الزينة ديري وروي غسوق ذو الخلفة حسب خثم العمري وملي غاسولي ونوي غير الخير الزادة إنك خدع ربارايو الزينة ديري وروي غسوق ذو الخلفة حسب خثم العمري وملي غاسولي ونوي غير الخير الزادة هازغي الداد يا عدوي يا حضر قال قرحي يغزر يا زكاس الحياة آه يا زرزور سبعة غالب بابور يناسي وشو يغورا آه يا زرزور سبعة غالب بابور يناسي وشو يغورا آه يا زرزور سبعة غالب أيوة زينو أيوة آه يا يلا آه يا زرزور سبعة غالب بابور يناسي وشو يغورا آه يا زرزور سبعة غالب بابور يناسي وشو يغورا آه يا زرزور سبعة غالب بابور يناسي وشو يغورا آه يا زرزور سبعة غالب بابور أين سوى شو ميرسي. حسيبه انا حبيت نعرف كاش مشروعك واش كاين علاش، وثاني حبيت نسقسيك ثاني باك نسقسي علاش ما دخلتيش في مجال التمثيل؟ علاش jamais شفناك هكا كاش زعما شفناك رئيسه تاع كاش مسابقة زعما في الجنة التحكيم ولا عفسه هكا، surtout التمثيل. انا je veux savoir علاش ما لا، لا، دخلتيش في شوفي. التمثيل، علاش قعدتي غير في la case ديالك؟ ميديا ما نكذبش عليك ولا غير m'ont proposé pour الحان وشبابي ما نكذبش على ربي، هم يشوفوا فيا deux fois, à deux reprises, mais je peux pas. علاش؟ Eh ben, j'ai le cœur trop fragile. Je peux pas dire à quelqu'un tu sais pas chanter. ما نحضر ما نشوف ما نقول. D'accord. C'est difficile pour moi, c'est trop difficile. يا ماما. ما نقدرش واحد شحال عنده une ي préparer في empathie روحه élevée envers les وشوفي gens. هو يتمنى وهو يقول لك دوك كذا ومن بعد انا نقول له لا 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 لا. صح même c'est ça être un jury، الله غالب هذه هي Non, je الدنيا. peux pas le faire, moi. Je peux pas être jury, moi. تقدريش. Impossible, ما نقدرش. Bah, Je suis une artiste, ما نقدرش. Un artiste يكتب ويغني ويشوف بقلبه. شوفي normalement le jury ما يكونوش كاع des chanteurs وهدايا. واش يكونوا؟ يكونوا d'autres gens اللي داروا الموسيقى، اللي داروا الكونسيرفاتوار، اللي داروا كيما صافي بوتلا، اللي يعرفوا كيما كيما صافي بوتلا وهادوك كاع. C'est pas un chanteur ولا un musicien ولا. صح، علاش يديروا هكاك؟ علاش يديروا يجيبوا les معروفين باش يتممم يجيبوا لهم يشوفوا، باش الناس pour attirer le يشوفوا باش اسمح ي attirer يو. لي، en même temps c'est le but, il faut attirer le public. Bah oui. Bah oui. Bah oui, bah En même oui. temps c'est le but، الله غالب. واش راك حاب نجيب واحد ما ي attirer لكش ال public؟ ما عندك ما دير به، حنا on veut attirer. يجيبوا الفنانين شوية المسمومين يحطوهم. ايما المسمومين ما نحبهمش. Et obligé كي تقولي les jurys des artistes لازم يجيبوا شوية المسمومين. ما لا هذوك انا اللي ما ما عندهمش نقدرش القلب. نجرح واحد، ما نقدرش نجرحه. هو دار امل في راسه وفرحان وجد واش يلبس غدوه وي répéter مسكين في الدار، من بعد نقول له انت يا لا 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 حنونه. لا لا. يقولوا الناس كاع يكرهوني، لا لا اختي العزيزة. خلاص، اليوم اسمها قالت لي سمعتوها قبيلة ودوك راح نعاودها باش تعرفوا بلي راح تغني لي une chanson exclusivité ليا انا في Why Not, c'est une chanson exclusive. وقالت لي ما حاش تخرج حتى العام الجاي، هذه هي ياك؟ علاش بصح ماشي نميديا العام حنا نديروا هكا؟ وقتاش؟ حنا نديروا هكا مازال ليك شوية. لي علاش؟ لا علاش لا. هذه؟ لا لا، حبيت علاش؟ ليا انا parce que نسمعوا، لا، لا. هي اللي قالت لي قبيلة نوميديا ليك انت يا نوميديا، انا جديت غير نوميديا، الله غالب. أوي هكا اسمع، درك القلب عليك درك أوي صافي هكا. نتسالني خاطري كلابي لابي لابي وانا كي نهز القبيل نهضر طاس نسى l'ambiance نتشور نتشور نتشور. امشي احكي لي على وش الاغنية واطري بينا. C'est une très belle chanson يعني qui fait partie، انا مانيش نشكر فيها parce que لا، يعني انايا parce que يعني تعبنا عليه الالبوم هذا و ils ont participé des personnes فيه vraiment qui ont du talent، كيما امايا سبوربيا ال producteur تاعي، سفيان ايجري. هو ولا لا لا؟ Prochainement, il y aura des clips. إن شاء الله. Les clips et le premier clip راح يكون dans quelques jours. On va dire tu es photogénique، شفت les photos تاعك et tout ça، donc sûrement راح تكوني canon في الكليب. Merci beaucoup، يعطيك. تروحي تطري. Oui. يلا. شويه. انا باش هذا كان مخبي فيها. شويه. Parce que l'orchestration, c'est. هيا كان تفروغ. هذه كاع كانت قاعده. Bravo. Ah bah bravo. Magnifique, تفروغ. Magnifique. T'es petit oiseau. Non, c'est la chanson. Et la chanson, عندها تواخذ la chanson. Alors, l'album تاعي en général راني نخدم فيه à Gurzil Record à Tizi Ouzou avec Sirocco Record. Sirocco, donc le bassiste, c'est Majid, je pense. Non, c'est pas Majid. المهم c'est beau, c'est magnifique. C'est magnifique, bravo l'équipe. J'ai aimé, j'ai aimé. Collaboration. J'ai aimé, mais il y a un punch داخل, mais l'orchestration sévère. Sincèrement, elle attire, elle attire. L'orchestration. شكون اللي حل لك هذه الاغنيه؟ شكون؟ C'est Sofiane Idjeri. شكون؟ Avec Sofiane Idjeri plus avec la collaboration تاع mix mastering Nabil Chirifi. Ah, Nabil. Voilà, Nabil Chirifi. C'est un nouveau style magnifique. Musiciens ثاني qui ont participé، منهم أمين. Amin Larouk. Voilà, Amin Ait Madi. وانت يا لبنى؟ Bravo. Bravo pour toi. لبنى، عطيني جديد تاعك لبنى، عطيني جديد شويه. جديد تاعي كان عندي جديد، c'est فيلم سينما واسمه Parcours مع المخرجة فاطمة الزهراء زعموب، اللي نوجه لكاع طاقم العمل تحيه لانه تعبنا في واحد الظروف صعيبه، كنا في بليده، mais scénario c'est formidable، ممثلين جدد، الحاجة اللي مليحة انه درنا mix formidable، voilà. Hâte de voir ça. وكاش رمضان؟ ما في رمضان et tout ça؟ في رمضان. Tu es plus le cinéma, pas la petite télé. ماذا بيا، مازال بكري. ان شاء الله دوكا كي يشوفوك هكا يعاودوا يتفكروك ويجيبوك les castings، parce que لازم يتفكروا، صح على بالك. Mais انا beaucoup plus cinéma، mais ماذا بيا، علاش لا؟ لا، التلفزيون السينما c'est واحد. لا لا، السينما شوية خير. انا j'ai jamais fait cinéma، mais apparemment. السينما علاش؟ Parce que تخليك Libre. Oui، تخليك توصلي ال message direct، voilà، ما كاش قيود، ما كاش. Oui، حنا بدانا اصلا، بديت في théâtre، كان في عمري 12 سنة في مسرح بوزريعه، وكنت من بين اصغر المسرحيين اللي بداو في 2001، 2000، 2001. ربي يوفقك حبيبتي. Voilà، وماذا بينا، علاش لا لا، يشوفوا طاقات اللي كيما انا واللي راهم كاينين، وانا راني فرحانة كي راني في هذا البلاطو اللي c'est formidable، يخليك كاين بزاف مواهب راهي كل جمعه راني نشوف فيها، c'est formidable. C'est formidable. ونتمنى ان شاء الله، voilà، نتمنى. واش تمنى؟ نتمنى لكاع من هذا البلاطو مع هاد القامة الكبار اللي رايحين يولوا des stars كيما حسيبه، oui، نتمنى كاع يبعثوا لينا، parce que vraiment كيما شفنا هذاك ال jeune c'est top. شفتي شحال هاي؟ ارواحو. لا لا، ومازال ومازال ومازال، والله ومازال ومازال باش نشوفوا الجزائر. وثاني نتمنى يدعموهم، ما يخلوهمش. انا شوفي، انا الاول. باش نغلقوا برك هذا القوس تاع الدعم وكذا منا، انا personnellement ما استنيت حتى واحد يدعمني، دعمت روحي وحدي. C'est vrai. Voilà، parce que تستنى في الناس تدعمك ودير لك، واحد ما يجي يصرف عليك à part tes parents. C'est vrai. Voilà، donc انا je propose que تخدم شويه، تجمع شوية دراهم وتصرف على روحك وتدعم روحك، ما تستنى في حتى واحد يدعمك. من الاخر. Sacrifice، sacrifice. انا قلت لك بديت كان في عمري 12 سنة ومازال. Pardon Numidia، mais c'est pas tout le monde qui a ta chance. Oui. C'est pas une question de chance, c'est une question de volonté. Ah si, la volonté. C'est quoi la chance pour toi? La volonté. La volonté. Pardon, excusez-moi. La volonté, il y a la chance aussi. Une petite chance, la volonté, et il y a plein, plein de choses aussi. Attention, tu es une femme, tu es belle, tu es jeune. الموهبة. Non. Oui, moi, je trouve aussi الموهبة، la présence, le charisme. C'est pas facile. Tu peux trouver un chanteur, تعرف كيفاش يغني، كيفاش هذا، mais déjà un garçon c'est un peu plus difficile. كاين حفايس بزاف. Donc هذيك après c'est la vie، après ça fait partie des difficultés de la vie. باش هذه تاع امراة وراجل ماشي غير في ال domaine تاعنا، c'est un peu partout، c'est partout، chaque domaine عنده. خدنا انا سينيس. اكن القار فهمت؟ Chaque domaine يسعى شويه point نديري point يلهان، فهمت؟ Après, moi, je te dis un truc, moi, c'est d'y croire. Moi, quand j'ai fait الحان وشباب, j'ai fini الحان وشباب, je suis restée à la maison une année et demie. داير انا غاس qu'est-ce que je dois faire؟ واحد ما عيط لي، personne. ومن بعد j'ai fait إمسلاف، نذكروا بالخير، qui سميتي ترى ماما ثورا، elle va dire اسمي mais j'ai oublié, je suis désolée. Mais Barki, maman, merci. Mais Barki, il était là. نيس maman, s'il te plaît, نيس elle a goûté à la célébrité et tout ça, je m'en souviens, tu vois. Mais وحدي سيماني وروح وسير dans Alger تقلي vers les castings, je fais ça, ça n'a pas été facile. C'est pas facile, oui. Voilà, ça n'a pas été facile, les gars. دعمت روحي بروحي. ومن بعد كي يشوفوك هما من بعد يدعموك. سليمان، ما سالنيش، قال la voix تاعك شويه timide شويه انا. من غير السلاح. وقرا تحمل السلطه، c'est bien d'entendre كي نزرب. ثورة كي بالك. كيفاش قلت له؟ قلت له tu es timide، تحشم شويه شويه. قلنا non, j'aime entendre, j'aime écouter، نحب نغسلها. يا ودي اسكتوا فالموسيقى تتكلم. نوض غني لي الاغنيه تاعك. Voilà. J'aurais aimé لو كان la chanson ديال ندوي ثورة ونتفكر l'explication parce que قال لك j'aurais aimé que la chanson اللي حيغنيها دوكا يمد لنا شويه l'explication تاعها. Parce que c'est une chanson touchante. C'est une chanson qui C'est une histoire d'un homme malade. ما كان يروح على الطبيب، à chaque fois يتحسد des douleurs كاين، من بعد يروح على الطبيب. Un peu d'arabe. كي راح للطبيب لقاه بلي un début de maladie grave. Alors il voulait pas transmettre la nouvelle à sa femme. Tout le temps, elle reste isolée, elle a l'air pensif comme ça. يخمم وحده. Sa femme n'a pas compris vraiment ce qui se passait. فهمتو باللي يجبد روحه عليها. Voilà, très bien. Elle a compris autre chose. Elle pense qu'il est en relation avec une autre. هو مسكين ما حبش يغبنها ب la maladie، ما حبش يقول لها. من بعد يريح وحده، après كي بدات تهضر معاه بالتشناف، عن بالها تبدل عليها. من بعد قالها انفينا في نحملها وصاد شو ذيوغن. خليني اللي نحبها، حاجه ما بيا والو. الزريغ اللي ملك ميد وجبه غاد دوني مطاول والزريغ مدنك فهمه السباه غير فرقن وستزمير دوس زميرة كتسني وساون. روح غنيها s'il te plaît، روح غنيها خلاص. Bravo, bravo سليمان، برافو سليمان. الصبر شو يوم وزرب المراك مد وجبه غاد دوني مطوان والفزريض مذنك فهما غسبة ذا فرقان زمير بورس زمير وبك تسمي وسوان ألفين حملة والصبر شو ذيوان تزرب المراك مد وجبه غد دوني مطوان والفزريض ملك فهمة والسبا ذا فرقان زمير بورس زمير وكد سني وسوان. أزهر يا الكيان غصر وحسقت روحه والبدل غفلان ورساي غفايا أزهر يا الكيان غصر وحسقت روحه أم باقي غسلان اسمرات وزران ما يعنو غخا ما يغار انت كتشمر. أكن حملة والصدد شوذيوان تزر الملاك مد وجبه غد دوني مطوان وتزري ملك فهنا والسبب ذغي فرقان استزمير دور استزمير وكد سني وسوان. حكاية هذه حكاية. Oui. سوجي bien كنا تفهم l'articulation. L'articulation تسبح. J'ai un problème avec l'articulation. On m'appelle mes bébés d'amour قان Eminem. Bravo Slimane. Bravo Slimane. Vraiment bravo. Il a قيصر une chanson. Il faut que tu m'écrives une chanson avec tous les sentiments que انا كنت داخلي شكلني كل un truc qui pourrait me ressembler. عفسه هو لازم يشوف حكاية فيك باش حكاية شو راه غير حكاية الصراحة حكاية. Vous savez mes amis على بالكم بلي لحقنا ما تزيديليش la fin تاع الحصة. نقدروا نزيدوا extension تاع why not ولا غير ça serait كل كان نقدر ندير معاكم كاع les épisodes ما نعياش. والله هاد ال groupe نقدر ندير معاكم كاع les épisodes ما نعياش. والله كي حنا كي الطاقم اللي راهم معايا. Oui. والله نموتوا عليكم عيطونا برك. نعيطوا هذا داير rien à faire. خران كلمة قرنشطه كلمة قرنشطه. لا عراس لا حفالي لا والو. اما ما لا والو قاعدين خلاص. روح يوم قراجله. حسيب عطيني كلمة قرنشطه. والله الواحد يفاجي وينحي على قلبه ما كاش خير والله ما كاين خير. ان شاء الله نكونوا فاجئين على قلوبكم، ان شاء الله نكونوا زهيناكم، ان شاء الله تكونوا ضحكتوا، ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ان شاء الله تكونوا حبيتوا، ان شاء الله تكونوا حسيتوا ثاني. ها وعلى هذه الكلمة وعلى هذا الحب وثاني نقولها قبل toujours ما نكمل نحبكم وما كاش خير من الحب. نحب ونحب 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 c'est le rituel لازم نقول لكم نحبكم ما كاش خير من l'amour كيما ما كاش خير من l'amour ما كاش خير من l'amour. Bien sûr. اعطيني الكلمة الاخيرة حسيبه عمروش. ما كاش خير من l'amour. ارواح ونتحبوا كامل ونديروا يد في اليد ونطلعوا هاد الجزائر ان شاء الله. ان شاء الله. نحبكم. كلمة اخيرة ان شاء الله ما تكونش اخيرة. لا jamais انا وياك مازال نعاودوا نتلاقاو. Jamais jamais. قريب ناس ما زوجها كيما يداوي اروح. Bien sûr. يا لا لا يا لا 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 تقششت العالي عجنة الحاني. هاد الغنى كاع سمعتهم من عندنا بالك والله غير ça me fait tellement plaisir كي راهي كنت ثقيلة ثقيلة تجيك ثقيلة تجيك ثقيلة. رزقي يا عزيزي. انايا personnellement ça fait plaisir ça me fait plaisir déjà d'être là. لا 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 واجب وخلاص. طيب. Non, moi, bien sûr, ça fait plaisir. الطاقم خلينا نجيبوها شوية. هيا روح هيا سقم هيا OK والله ça fait plaisir sincèrement والله ça fait plaisir même l'équipe وين تكون حسيبه. واش نقول لك؟ و l'équipe vraiment bravo، les musiciens، DJ ديا، l'équipe technique، وانت يا نوميديا vraiment اريانا. وانايا بس انا ما كملتش. يا عمري يا عمري يا عمري وما بس انا ما كملتش، ما نسيتكمش، impossible ننساكم. درتو l'ambiance كيما هذيك ننساكم، impossible. Ben vraiment rien à dire، وان شاء الله ان شاء الله مازال. نيك صغوري. سبقت فيهم. نيك صغوري العزيزة، الله الله، الركبة الركبة. نيك صغوري سلاف تيزي وزو. Ah oui، تيزي وزو تسلمها مليح مليحة في تيزي وزو، تسلمها مليح مليحة في الاربعة. سلفي دورار، سلفي دورار. Oui oui، ben راح تسلم في الناس. قبايل ذنا يغلي واد ما ادري. قبل ما نبدا تشكرات وكامل، le gros remerciement l'orchestre اللي عندكم. Merci beaucoup. Un orchestre magnifique. كلهم ما يحبوش يامنوني باللي عيني. اه franchement vous êtes au top. Ils sont modestes. بلا ما ننساو، mais ال public هذا منين جبتيه؟ والله il est unique ال public. الميديا كاع واش تجيب fort، parce que هي عندها الزهر وحنونه وتحب الناس اللي adorables. Donc القلب ديالها الناس يتبعوها، فهمتي؟ C'est très important. Je vous remercie على l'invitation تاعكم، une très belle émission كيما هذه. C'est la première fois que j'assiste dans une émission Lina TV. C'est pas la dernière fois. Lina TV est ouverte pour tout le monde et pour tous les jeunes. يا سلام. Exactement. إن شاء الله, j'espère que j'aurai d'autres émissions. إن شاء الله يا ربي. Je te remercie, les médias aussi. Ça s'est bien passé. Je remercie les invités اللي راهم معنا ثاني. يعني au top اليوم. ضحكت اليوم bien، زهيت bien. Voilà, merci pour l'invitation. Juste بغيت répondre حسب اللي ناس نديمبور les artistes، la critique هكا مدن رج من كان تجريسان الفاشية. راسك تفهم. قال لك مدن لا لا لا. كانت تجرار اكسان الفاكهة، الناس يرميو على الشجرة اللي فيها الفاكهة. C'est tellement cher le fruit كي درجمن. يمكن تاكل les mauvais commentaires. Voilà. Merci. Alors السلمى ثواسيف en général تدر ثقني فوروث شبلة خمنا ثمطوثي ويسي يسما ثمثني وكذا كي غايت. غايت. Oui. الله يبارك. Fière de vous l'équipe، انا كاع نشكر فيكم. حسيبه رزقي les deux ياكي الله يبارك. حبيب. شميني ان شاء الله رزقك كان. ان شاء الله يا وتصور خطر. C'est la cerise sur le gâteau. صحيح. Voilà. La cerise sur le gâteau. في la fin ناكلو. ونقولوا ختامها مسك. يعطيكم الصحة وكامل ما شاء الله، وان شاء الله كما قال لك بهذه البداية. ومازال. مازال، voilà، ويعطيكم الصحة. صح فرحت، حسيت بحاجة جديده، حاجة voilà. كاع اللي راهم هنا بدون ذكر كاع. شكرا شكرا. فرحت من قلبي لانه حقيقة كاين رانا نطوروا تطور ملحوظ جدا. Voilà، يعطيكم الصحة. يا حره نديروها. على هذه النوطه وعلى هذا الغناء نقول لكم bye bye. بصح قبل هذا الشيء حبيت نشكر الطاقم تاع لينا تي في، حبيت نشكر الطاقم تاع Why Not، نشكر les musiciens ديالنا. ديالنا تاعنا كاع. On est tous possessifs. نشكر DJ، merci beaucoup. Merci Dia, merci vraiment beaucoup. رجال الخفاء. La poupée، la poupée. رجال ونساء الخفاء، ايمان، ريم، le réalisateur يوسف، رابح، احمد جيب لي les photos. Donc, je vous fais tous de gros bisous. Booba, Panika. Alors là, c'est la base. نحبكم، merci de faire de cette émission ce qu'elle est. C'est vraiment grâce à vous. وانتم المشاهدين تلاقاو الجمعة الجاية. قورنت تركواك زوري صورة غف ودم يرسى. سدر دارا.